السلام عليكم. معكم الأخ عثمان منكم وإليكم من إنجلترا إلى الجزائر. أنا حبيت جاتني واحد العفسة هكذا في راسي هكذايا، واحد لي فيديو حبيت نديرهم هكذايا en même temps des sujets de conversation pour nos chers compatriotes algériens. Tout d'abord, je me présente, je suis un Algérien comme tous les Algériens, sans citer de nom et de tout ce qui s'ensuit. I am established in England 2 years. To be honest, I am new in England. Oh, sorry. عندي عامين وانا في انجلترا، اسمها مانيش قديم بارابور الناس واحد اخرين اللي مضاربين 5 ans 7 ans 10 ans في انجلترا. الله يسهل على الجميع. عندي only 2 years الحمد لله. واش حبيت ندير، جاتني اون ايدي هكذا في راسي، انا قلت ومام طون ندير دي فيديو هكذا باش يشوفوهم الغاشي، يشوفوهم لي زالجيريان à travers YouTube. Je veux démontrer quelque chose. C'est quoi? C'est quoi l'Angleterre? Premièrement, سمعوا بزاف يقولوا الانجليز ما الانجليز، الانجليز ما الانجليز، الانجليز ما الانجليز. الانجليز بلاد ظلمه، الانجليز بلاد شتاء، الانجليز بلاد كدا، الانجليز بلاد كدا. لا يا خويا، قلنا لهم نوري لهم شويه هذه الانجليز كاش عامله، ماهيش غير شتاء وظلام وضباب كيما يشوفوها الناس. سي توت اون في، سي توت une agglomération, c'est tout ce qui s'ensuit. D'accord. الموضوع تاع اليوم اللي حبيت نديرو انايا، le premier sujet, c'est-à-dire il y en a beaucoup de sujets, mais le premier sujet اللي حبيت نبدا به وان شاء الله نبداو به اليوم، et ben c'est la nature، الطبيعة. parce que علاه j'ai choisi ce sujet parce que راني نصور في الطبيعة الإنجليزية. Je dis pas que l'Algérie ما عندهاش طبيعة، مي حبيت نديرو لا باش يشوفوا لي زالجيريان لا ناتور انجليز كيفاش عاملة، كومون الي، وكل واحد يحلل كيما يحب كيما يعرف كيما. داكوغ. برومييرمون الطبيعة هذه ما جاتهمش هكذايا. بون ربي كيما يقولوا رزق الجميع، واللي خدمها واستحفظ عليها هاي عطات له، واللي ما خدمهاش وما استحفظش عليها ما مدت له والو. Alors ce que je voudrais dire que voilà le résultat d'un travail qui a été élaboré pendant plusieurs années, non non uniquement par le gouvernement anglais ou par autre chose, mais par tout le monde. C'est-à-dire que le citoyen en lui-même يخدم قدام دارو، يخدم في حومته، يخدم في السيكتور تاعو، يخدم برا. كيفاش يخدم برا؟ ليكزومبل راك تشوفوا هنا في الطريق، رانا في الطريق ماك حتى سكان، بصح شوفوا شحال نقيه. علاه؟ باسكو بيرسون نو باس اي نو جيت دي زوردور. هاي علاش هاي نقيه، فهمتني؟ سا نفو با دير بلي راني اور حومتي كنفزد. اوكي، حنا il faut éliminer ce point. هذا le premier point تاع راني اور سيكتور نفزد، هذا وحده. سيكوندو دوك انا دخلنا دون اون بارتي رورال تسمى فيها ديور، كل واحد كيفاش راهو مسقم دارو بيان، الطريق نقيه، الفانس نقيين، ماشي دايرين الحيوط باش يخبي دارو، داير حشيش باش يخبي دارو.
داير سجر باش تكون طبيعة شابة. تسمى شكون هادوما؟ الجوفرنمون اللي دار لهم، ما دارلهمش الجوفرنمون. هذا الجاردان تاعو، هذا الكوتي تاعو، سي سا بتيت دومور. il l'a fait maquiller d'une manière intelligente. كلش راهو خضر هاكو تشوفوا كيما راني نشوف انايا، توت اي فيغ، ولا تحبوا كلش صفر كيما رانا نشوفوا في الجزائر. الفليو ينساوه، الفليو يريدو كالكولور. هذا واش حبيت نقول انايا. هادي لا بريمير ايطاب. لا دوزيام ايطاب شنو هي؟ سي comment gérer et travailler. Comment gérer et travailler. Il y a des gens qui se disent هادو عندهم وداروا لهم وخدموا لهم مدوا لهم. je suis pas d'accord. انا في الانجليز راهم يعرفوها كاع les Algériens اللي عايشين à l'étranger, que ce soit en Espagne, que ce soit في المكسيك, que ce soit في الامريكان، ما كاش اللي مثلك. اوكي كاين عفسه حاجه مليحه كو الا مدوا الاخر يمدوا لك. سي لا ميم شوز، سي بور تو الموند. الا تخدم من اجل هذه البلاد يمدوا لك، الا تخدم من اجل جيبك ما يمدولكش. داكور. سمعتي سي تي دوموند معليش انايا ماتريال دراهم فينونسمون، جو بونس با كو كيما يقولوا نلحقوا لهاد الدرجه. علاه؟ باسكو يسيفي دا ريان ديتو. برومييرمون نبداو بريان ديتو، نبداو بزيرو خير. ما نبداوش نحوسوا على الغازون، نبداو من الزيرو يا سيدي. اوكي نبداو من الزيرو. نبدا دقيقه برك يا جماعه، راني في انترسيكسيون شويه صعيبه صراحه. قلنا نبداو من الزيرو، سيتادير نبداو من الزيرو، نبداو من هذيك لا بروميير دي شوز، نرفدو لي بابي اللي نرموهم في الزنقه ولا اللي نلقاوهم في الزنقه، ولا يسيفي دي ريان ديتو باش ترفد ان بابي. اي ولا لا؟ يسيفي با لازم لك ماتريال باش ترفد بابي. اي ولا لا؟ ما لازملكش ماتريال باش ترفد ان ساك بوبال. اي ولا لا؟ ما لازملكش ما باليش انايا تلقى حطبه مرميه في الطريق، لازملك بوكلان باش ترفدها. اي ولا لا؟ معنو بليز يا جماعه. تقوليش ما عندناش فينونسمون، ما عندناش ماتريال، ما عندناش. مانيش نقول لكم انا طلعوا كيما يقولوا غابه في نهار. مي لا موندر دي شوز نظافه، هذه لا بريمير دي شوز. دوزيام ايطاب نبداو نعلموا ولادنا والاجيال الصاعده هذوما بلي يحبوا الطبيعه، بلي لازم يحبوا الطبيعه. c'est-à-dire يحبوا الطبيعه en leur inculquant une nouvelle méthode de préserver la nature. كيفاش يربيو لا ناتور، كيفاش يستحفظوا على لا ناتور، كيفاش يغرسوا الشجره ما يطلعوش فيها باش يلعبوا فيها ولا يتعنقشوا فيها. الشجره مدايره للطبيعه باش تمد لنا اكسجين وتمد لنا الجمال وتمد لنا الظل وتمد لنا تو سكي سونسوي. هذه كامل c'est une كما يقولوا méthodologie qu'on doit adopter pour les enfants. les enfants هذوما ما يعرفوش، كما توريلوش ما يعرفش. نحكموا une petite parcelle de terrain في الحومه. qu'est-ce que ça coûte 2 متر sur 4 متر ولا 2 متر sur 2 متر، ونغرسوا فيها شجرات ونوروا لهم كيفاه، ويكبروا مع الشجرات هذوك الاولاد. ومن بعد كي يكبر يقول لك تشفى انا اللي غرست هذه الشجره على 30 يقول لك، يعود يوريها لولادو يقول لك انا اللي غرست هذه الشجره في عمرها 30 سنه. il se souvient, il est happy, il est content. هادو هما سي دي بوتي جيست كون كومونس ا فير. ومن بعد بوتي ا بوتي بلادنا تسقم. بصح كان نقعدو نقولو باللي
ما مدولناش، ما عطاولناش، ما عملولناش. جاري هذاك ما حبش يعاونني، هذاك هو يكسر، هذاك هو يفزد، هذاك هو يعمل هكذايا، نقعدو ما نديرو والو. والله يا الخاوة هذا ما كانش حبيت نقول لكم. والسلام عليكم. واللي فهم فهم، واللي ما فهمش واش نقول لكم يا خاوتي، يزيد يسقسي بالك يزيد يفهم بلوس من عند واحد اخر. السلام عليكم، الى اللقاء في الحصه القادمه ان شاء الله. مع تحيات الاخ من انجلترا الى الجزائر. Et j'aurais aimé que l'Algérie soit comme l'Angleterre. À très bientôt, see you soon. Bye.